سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. سمحوا لي بزاف على صوتي، وحق الله اليوم راه شوية، البارح راه ما كانش عندي الصوت، ما قديتش ن partager معكم الوصفه. راه صورتها البارح وتنهضر، ولكن راه ما شاء الله. المهم هنايا بالنسبة للتبريمه اختي، المقادير: تنحتاجوا العرعار ياك، عندنا الشوفان، عندنا الحلبه، عندنا الحمص، عندنا الروز والخرقوم البلدي، ضروري يكون بلدي، والحنه، العكر الفاسي والورد والقهوه. انا غنخليكم مقادير كاملين مكتوبين. غادي تشدي غادي تطحني ليا كاع داكشي اللي خاصو يتطحن صافي، وغادي تخلطي كلشي. المهم انا باقا تنوريكم هداكشي اللي خاصو يتطحن. انا خدامه بالاشاره، ما كاينش، عارفه راسي زيزونه خدامت بيدي مزيان. ايوا ما شاء الله. صافي كي قلت لكم هنا غادي نبدا نطحن صافي. هنا من بعد ما طحنت كلشي، طحنت الورد، طحنت العرعار. العرعار يا البنات راه خطير للجسم، الحمص راه ما يمكنش، الروز، الشوفان، القهوة راه خلاص راه gommage واعر، الحنة ما نهضروش عليها، خرقوم تا هو عنده واحد l'effet غزال، العكر الفاسي ولا النيله، هادو بجوجهم خطيرين، اللي عندك ديريهم. نوريك يا اختي شنو خاصك ديري. المهم هنا تخلطي كلشي بالصابون البلدي، ضروري الصابون البلدي. غادي تدخلي لي اختي للحمام، تخوي عليك مية تكون سخيخنه مزيان، عاد تقدي ليا ديك التبريمه ديريها عليك، خليها واحد 5 ولا 10 ديال الدقائق، ضروري ترطبي فيها مزيان. من بعد شللي صافي وبداي تحكي. عرفت قلت لكم، عرفتوا كي تترجعكم قسما بالله الا عرايسات. ما تنساوش ليا ال gommage داك scrub اللي درت معاكم، ماشي ال gommage scrub اللي درت معاكم في الفيديو اللي قبل من هذا، ضروري تا هو تديوه معاكم. غادي ترحموا ليا الوالدين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش من les j'aime و les abonnés وال partage، الله يسهل عليكم، وان شاء الله ترحموا ليا ميمتي فاش تجربوها وتعجبكم.